انا شمدريني، هالايام كلها عصبية. تتوقعون انها حامل؟ ها، حامل؟ معقولة؟ هي حامل، راح تكون حامل، معقولة؟ يا الله، على بالكم ترى احنا بعدنا ما قلنا اي شيء، وحتى لو اذا زوعت يمكن بس هيك، بس انا قلت من بالي يمكن هي حامل. okay، حامل يمكن. يلا كافي كافي، عوفوا سيارتكم وخلي نروح نشوفها. ماما ماما، شبيك؟ روحوا قدامي لا ازوع. شبيها ماما؟ ظلت تسأليني معقولة حامل؟ ايه حامل. اتشبوك لي، كافي، روحي لا اشكشك. okay ماما، ردة فعلك حلوة. روحي يلا يلا، حامل قال، يلا. لعبت روحي، الله يلعب روحكم. كل هذا وتقولين مو حامل؟ سمعوني عدل، انتم ما تستاهلون واحد يقول لكم حامل، بس ما ادري انا حامل ولا لا واي شهر، فراح اروح وانتم برا، يعني ما تجون ويانا. روح للدكتور. okay ماما، راح ننام، انت روح للدكتور فحصي. بس bye. okay، على ما نقعد هذا بعد سنه نروح. قوم هشام، هشام، هذا جاب هنا، خليني نرجعه. هشام قوم قوم، لا اتصل بالشرطه، قوم. ها، شنو؟ يلا كافي نوم، هسه اريد افحص لان يمكن انا حامل. ها، حامل؟ يا الله، هسه فلوس واصرف واصرف واصرف. انا هذول ثلاثه، يلا انت والفلوس فكر. يلا okay، هسه انت مبدله قبل قعدتيني. انا عادي عادي، يعني بس البس. اي بس تلبس، انا من بس البس. والله خليني اجرب هذا، حلو ولا لا؟ يلعب الروح مثلك، بتغار مني اصلا. والله خليني البس هذا اصلا انا مو على مودك، على مودي، ما حد يفيدني. انت يلا البس، تباوع لي كأنك جاموسه. يلا okay، خلصت الدنيا، البس هذا. okay، البس هذا احلى. هذا جابه. okay، خلصت يا معوده، بس هذا شو راح ياخذ، ويلا خلصت الدنيا. الف الحمد لله، طلعت بالشهر الثاني يا بنات، فرحوني فرحوني. والله العظيم اذا ادري هيك كان ولا وديته ولا وديته. ابوي دف على وجهي. يا ابوي يا ابوي، اسراف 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 بالفلوس، وين فلوسي راح تطير للجنه لو بالنار. هو انا زهراء بالقوه متحملتها، هو انا هاي ليلى بالقوه متحملتها، نوبتي الثاني ابوي على راسي. هي راح يكون لي اخ او اخت غير هذول البنات العصبيات. هلا هلا ماما ماما، يلا وياي وياي. okay، اوف، لا نتحمس لا نتحمس، يلا يلا. لا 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 لا. ماما، شلون تطفرين وتركزين وانت حامل؟ الطفل راح يروح باسرع طريقه. صحيح، هسه الطفل يروح. يلا الله وياك الله وياك. من حقك من حقك تحكي، من حقك. انا شو اسوي؟ انا راح انام. لا ما راح انام، لا انا لا راح انام يا دامي. okay، اوه تعبتوني، تولي تولي، خلينا انام، عوفي نيتي. هسه انا شو اسوي؟ اتوتر يبوي، راح يقول لنا يا باي. هسه انا شنو يصير؟ لازم انام، شيء طبيعي. انا ضليت اركض بالمستشفى على مود اركض للنوم، طبيعي. احنا شو نسوي؟ ميع. okay يلا خلاص، خلينا نروح. صح، الندى، يلا ماما اريد الندى. ما شنو؟ اريد انام اليوم، الا انام بالحيط لو شنو يصير انام. شنو؟ اريد انام، نعسان، ايش بيكم؟ ترى انا عامل بنت طبيعيه. احنا نريد ناكل. اي صدق ذكرتوني، ولا قوم قوم هشام، مو عندك دوام بالمدرسه؟ حتى الدوام نسيته. امي داوجي امي داوجي، وكنت هسه تطلع اخر واحد بهذا الشركه. يلا البس بسرعه. اوه هسه شي خلصني، نسيت، عصبتوني خلبتوني. خليني اخذ بسرعه. شنو شنو بقى شنو بقى شنو بقى شنو بقى؟ شنو هذا؟ مو طبيعي، هذا مو طبيعي. شو البس؟ شو البس؟ البس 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 هذا، البس هذا. يلا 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 وياكم. شنو بقى؟ احس انا كل شيء ناقص. دولي، خليني اروح الشغل، لا ترى عرفتوني. اي صدق، تلفوني، نظارتي، الف شيء بعد نسيت اكيد. الله وياكم، يلا bye. والله هذا خربان. تعال تعال يا معود. ها، شنو؟ تعال يا مدري منو، تعال. ها، شنو؟ انتوا الغداء عليكم اندومي، انتوا اندومي. انتوا تعال تعال، نسيت الكتاب مالتك، ضل سنه اصيح عليك. تعال الكتاب مالتك. صح، نسيت. الله وياكم، bye. وانتوا اندومي بغصب عليكم. يلا يلا كافي، يلا كلكم قعدوا، كلكم، فهمتوا ولا لا؟ كلكم تقعدون. يا تبن انت تبن انت تبن انت تبن. ما ادري ليش سميتكم زهراء طيبه ليلى. المهم الغداء هو اندومي، واللي يحشي قشن. بالعكس انا فرحانين، هيل اليوم راح نتغدى اندومي اندومي اندومي. يلا خلاص، لكم ساعه تحجون. ترى انا لان حامل ما اسوي لكم غداء، فهمتوا؟ فاسوي لكم اندومي فتاكلون تبن. okay ماما، ان شاء الله راح يكون يعني غداء طيب الجنين. شنو قصدك؟ يا الله، يعني انت ما مسوي الاكل، ما طلع اكل، طلع دجاجه، وبالعلم هو اندومي. ايش بيها يا جماعه اصلا؟ واذا حامل وعصبيه، يعني ليش عصبيه هي وحامل؟ ان شاء الله مو نعال محترق ويا عنكبوت، ان شاء الله، يا رب يا رب. لا يلا خليني اسوي لهم الاكل لهذول التبن، اجيكم واسوي. شو اسوي لهم اليوم؟ ماكو اندومي، هم البياء اسوي لهم انا اندومي. ظليت ادور، ماكو اندومي، ماكو. شنو الاكل راح اسويهم لهم؟ راح اسوي لهم شو اسوي لهم؟ لحمه ويا بيض. wow، ابداع ابداع يا ورده، ابداع. بيضتين ويا لحمه، wow wow، ابداع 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 ابداع. ما جاي اشوف الابداع اللي جاي اسوي، ابداع. اكيد راح يموتون على اكل، واذا ما ماتوا انا اموتهم، شيء طبيعي. بالسكينه، عندي سكينه ناريه. هذا اتوقع ما يكفي للدجاج. لا، انا جاي اقول دجاج، لحم. المهم لحم ويا بيضتين، قد ما على حامل جاي اضحك، لكن مو مهم. هسه خليني اروح اجيب الصحن واحط بيدي لحم وبيض بيضتين. الله الله الله، طبعا اكيد يموتون علي، يموتون. اذا ما ماتوا انا اموتهم، شيء طبيعي هذا كلش. تعالوا يا تبونيات تبونيات، ان شاء الله يطلع اندومي طيب، ان شاء الله. اكيد راح يطلع احلى اندومي بالدنيا كلها، اكيد راح يطلع ويا شطه، لا ويا كاتشب، لا ويا بيض. تن تن تن. ماما، هذا شنو؟ عادي تقولي لي ماما؟ ليش؟ شنو ما عاجبك؟ ما عاجبك؟ تعال قولي لي ما عاجبك. ها؟ يعني هو يعني شكله مقرف. قصدك يعني مو حلو؟ لا مقرف، مو حلو. okay مقرف مقرف، ايه مقرف. اليوم اشعلك اذا ما اكليتي، اشعلك، اخليك هيك بنار وبنزين، اشعلك اذا ما تاكل من عيوني ما وراح اكله. ولكم اذا ماما تشوفني ما اكله تذبحني تذبحني، شيء طبيعي. اي وحده ما تاكله اشعلها. يلا بطرانات بنات اخر زمن يريدون اندومي. ماما okay راحت. انتم متاكدين ان هذا اكل؟ اي اكيد، بس انتم جاي تشوفونه؟ اي جاي نشوفه. الحمد لله على نعمه الله. يا ريت بس بيض، يا ريت بس لحم. لا بيض. وحده تاكله هذا. انت تاكلي؟ لا لا ما نريد ناكل، مو طيب ابد. احنا ناكل احنا. انت بابا عندك قطة شريره. يا زهراء تعالي، زهراء تعالي، ان شاء الله مو قطة قويه. تعالي زهراء، ايش رايك نروح نلعب بالحديقه ونخلي بس طيبة تاكله؟ ايه قطة او قطة حلوه. يلا خلينا نلعب. ايش بيكم؟ ليش ما تاكلون؟ ولكم الثنائي. ها ماما ماما انا جاي اكل جاي اكل. يبا راح اموت. طلع عليك طيب وانا عبالي خراب. شنو؟ تريدين اكل ثاني؟ اي ماما اريد اكل ثاني، انا عجبني. ها اليوم لا. يمي اعوذ بالله. انتوا اشعلكم بالنار بدال امي. امي ما تشعلني، انا اشعلكم. ايدا ايدا اي ولكم اشعلكم هسه، خليتوني اكله. وطيب والله الحمد لله على نعمه الله. يريدون اسوي لهم اكل ثاني وانا هذا الاكل بالقوه. زين بنات اخر زمن هذا ما بيا جلسه اللحظة هيك. انا حامل وبيا ولد او بنت مو مهم، المهم انا حامل. هل ابغى تليفوني؟ ايش بيها ماما؟ بس بنات عندي خطة، مثل ما خطتكم الخامسة أنا عندي خطة. بنات ترى أنا شفت أبوي بس خذ الفلوس اللي موجودة، يعني قبل راح. لا ماما لا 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 مرحبا ماما، احنا جينا نعتذر. okay ماما تعتذرون على شنو؟ انتوا خليتونا عصبية صبح ليل عصر نهار كل شيء خليتونا عصبية. يلا هسه سامحتكم يعني اكيد ماما. ايه مسامحتكم. يلا ولوا من عيني لا اخليكم تبن من حق. okay يلا يلا يا تبن معشر معشر. شنو هذا شعر؟ المهم يلا يلا خلينا نبوق فلوس بابا، لان شنو هذول مو طبيعيين، والله مو طبيعيين اغرباء. okay بابا bye bye سلام. شوفوا احنا راح نبوق محفظة بابا، لان انا شفت بابا، خلينا نحكي بالمصعد، لان انا شفت بابا ما اخذ فلوسه كاملة كذا، بس نص والباقي كله موجود. معقولة؟ اي معقولة كله. wow اليوم راح ناخذ فلوس بابا. تعالوا تعالوا خلينا ناخذ فلوس بابا، يعني حتى لو هو يدري ما راح يقتلنا لان احنا اطفال حلوين. ايش بيجتي اذا يدري كان شبعنا كتب القصة كلش. يلا هسه الله شوف شوف الريحه، شمي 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 تشمي. لا لا تشمي. الله يا فرعون زمان قال شمي تشمي تشمي تشمي. هسه انتوا روحوا لبسوا ملابسكم حتى نروح نهج. okay خلينا نهج بعدين. ليش بعدين يا مدري منو؟ يلا خلينا نبدل اول شيء وراها نصخم. خوش طبيعي هذا. okay يلا لبسي وبس، انتظرونا بالجزء الثاني.